إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس، ولا تنسوا دعم المقطع بلايك. شكرا لكم جزيل الشكر. أسعد الله أوقاتكم مشاهدي ومتابعي قناة طور تيفي، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سار بنا قطار البحث والمعرفة ليقف بنا بمزرعة محمد السويح. هذه المزرعة والتي تقع بالهوارية، وهي مدينة تونسية توجد على الطرف الشمالي الشرقي للوطن القبلي. هي لصاحبها السيد محمد السويح، المربي المقتدر الخبير في تربية مختلف أنواع طيور الزينة. فتح لنا صاحبنا أبواب مزرعته الجميلة، ووقفنا مشدوهين لما التقطته كاميرا قناة طور تيفي، لكون المزرعة تعتمد على أحسن وأجود أساليب التربية الحديثة، وهو ما أثار انتباهنا بشكل كبير، خصوصا وأنها تواكب التطورات والأساليب المستحدثة في مجال تربية الدواجن، مما جعلها تصنف ضمن المزرعات المثالية وتشكل قطبا ترفيهيا وثقافيا متميزا بالوطن العربي. كيف لا والمزرعة تتوفر على أغلى السلالات العالمية. هذا ما جعل المزرعة تطمح في المنافسة العالمية بكل المعارض والملتقيات الدولية. أمام هذه المعطيات طلبنا من السيد محمد السويح صاحب المزرعة أن يقدم كل خبرته في هذا المجال لمشاهدي ومتابعي قناتنا، فلم يبخل علينا جزاه الله خيرا، واتفق معنا على إجراء حلقات متميزة للتحدث معه على كل ما يتعلق بمجال تربية طيور الزينة. اتفقنا على أن نخصص كل حلقة لمنتوج وسلالة معينة، وسوف نتحدث عليها بإسهاب حتى نقدم أفضل ما لدينا لمشاهدينا الكرام. لذلك نعدكم مشاهدي ومتابعي قناة طور تيفي بما هو أحسن في حلقاتنا القادمة، فكونوا في الموعد. ونقدم الشكر الجزيل للسيد محمد السويح على هذه الالتفاتة الطيبة، ونتمنى له كل الخير والتوفيق في هذا المشروع الجميل. هذه هي حلقتنا لهذا اليوم، نتمنى متتبعينا أن تكونوا في الموعد. دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.